أنا اليوم بدي أخبركم شو صار معي نهار الأحد كنت أخذي موعد لقص شعراتي على الساعة 5. أنا تأخرت على الطريق من ورا العجقة فوصلت 5:30 و5. فسألته إذا بيقصلي شعراتي بحمل تيك توك. ها؟ هم ما حدا عم يوصل. قلت له إذا بيمرقني قص شعري فبيقول لي إنه إيه أكيد. فمرقني قص شعري بس بلشت قص 6:05 وضليت بعد الكلوزنج تايم بساعة. and he was so nice يعني قصلي شعراتي وتأنى بعمله وسشور لي اياهم. شو صار؟ انا بكيت من شوي فكرة والله وبعد بشيل ابكي. على شو؟ على معه 100,000 كيف طلعتيهم؟ شو؟ مرق لي شعري ومعكي قلم رصاص لانه يمكن بدنا قلم رصاص. مرق لي شعري و I think so. يمكن اللي معي ما بيلون. كيف قلم رصاص ما بيلون؟ anyways مرقني وسكرت الصالون معهم و he was so nice انه مرقني وعمل لي the best haircut ever وقال لي 2 days مقصوص شعري وبعد ما زيد وشعراتي بجننوا. اوكي I got an amazing haircut.